مربيا ربيان طازج. المقادير: ماي، دهن، نصف جلاس من عصير الليمون، رز كيلو، فلفل أخضر حار ناعم، ربع كيلو من الماش مغسلينه من أول ومنقعينه لمدة ساعتين، ورق غار، لومي أسود، عود دارسين، مسمار، بصل ناعم، مجموعة بهارات اللي هي كمون وفلفل أسود ولومي ناعم وبهار عربي ودارسين. عندنا كيلو ربيان مكشر بهالحجم. الطريقة: ملعقتين يبناها وحطيناها بالجدر على نار حارة، سيحنا الدهن وضفنا عليه البصل الناعم، نحركه ونضيف عليه الفلفل الناعم الحار، ناخذ البصل مع الفلفل ونصفيه من الدهن، نرد نحط الجدر على النار ونحط الدهن فيه، نجيب الربيان النظيف المقشر ونضيفه على الدهن الحار ونحركه، نجيب الثوم الناعم المدقوق نضيفه على الربيان، والبصل اللي كان عندنا مصفي مع الفلفل نضيفه مع مجموعة البهارات. لما يحمر الربيان نضيف له الماء ونحركه، نغطيه على النار لما يغلي الماء نحط عليه قليل من عصير الليمون ونضيف له الرز اللي كنا احنا غاسلينه ومصفينه من اول، وكذلك الماش الاخضر، ونحركه. طبعا انتي شايفه كميه الماء لا تكون كثيره ولا قليله، ونتركه يتسكر على نار هادية لما يستوي. بعدين نحضر الصينية وننشب فيها الرز المربين وتقدمينه لضيوفك مع الدقوس وصحتين. برد الحليب أطيب حليب لأنه طازج ومعقم، كامل دسم وبنسبة وبرد الحليب بالشوكولاتة. الوكلاء شركة الكويت للزراعة. بينينا إنها ماكينة الخياطة التي تعطيك أفضل النتائج.
أنواع عديدة تفي بغرضك سيدتي. إن استعمال ماكينة برنينا يجعل من الحياكة متعة كبيرة. برنينا عالم الدقة والكمال.